تحية لكم متابعينا من وين ما كنتوا تتابعونا. اليوم راح نعمل وصفة القطايف، ولا أسهل من هيك. في وصفات كتير على اليوتيوب، إن شاء الله راح نعمل الوصفة هاي. طبعا أنا الوصفات اللي بشتغل فيها بالوزن إن شاء الله، بس لما تجوا تطبخوا المقادير وتوزنوا وتشتغلوا تطلع نفس النتيجة وأحسن إن شاء الله. وصفة ولا أسهل من هيك، والطعم والقرمشة كمان بتضل آخر شي. طبعا بالنسبة للدقيق أنا بحضر دقيق مع السميد بخلطه مع بعض. هلا راح بحط لكم المقادير بصندوق الوصف أسفل الفيديو. طبقوا الوصفة واعطونا رأيكم فيها، إن شاء الله راح تنال إعجابكم. وصفة ولا أروع. خلينا نروح لخطوات التحضير. اليوم وصفتنا لعمل القطايف بدنا كيلو دقيق أبيض. طبعا الكيلو دقيق هذا ممكن تشيله من الكيلو، تشيله 100 جرام تنزلوا بداله سميد. انا راح اسوي هيك، بالكيلو الدقيق راح اشيل 100 جرام، انقص 100 جرام من الدقيق واستبدلها بسميد. سميد يكون ناعم او متوسط ما في مشكله. عندي هون كيلو 600 جرام من المي تكون دافيه. هاي الكميه اذا كانت بالنسبه لكم كثيره ممكن تقسموها على 4 بتطلع عندكم الكمية الصغيرة اللي بدكم إياها. عندي سكر 40 جرام، سكر 40 جرام. محلب للنكهة، بعطي نكهة كتير طيبة للقطايف 10 جرامات. عندي خميرة 10 جرامات. عندي ملح ليمون تقريبا 2 جرام. وعندي بيكنج باودر 10 جرامات. بالبداية راح انزل بالدقيق وانزل المواد الجافة معاه. بس هلا هون شو راح اساوي؟ راح اضيف الدقيق، كون انه مي دافية الدقيق راح اضيفه هون، عفوا الخميرة. الخميرة ضفتها على المي عشان تتفاعل شوي، واضيف السكر معها. السكر مع الخميرة بتتفاعل بسرعة، يعني السكر بيساعد الخميرة على انه تشتغل الخميرة معنا. هلا بالنسبة للبيكنج باودر راح اضيفه على الدقيق الابيض. هاي البيكنج باودر 10 جرامات. والمحلب ايضا راح اضيفه. كون مواد جافة هاي ما في داعي اضيفها على الخميرة. بعد ما خلطتها كمية الخميرة فيها قليل لان في كمان في بيكنج باودر. اخواني هلا بعد ما خلطت الدقيق مع المواد اللي شفتوها اللي نزلتها، هلا راح ابدا بتنزيل المي مع الخميرة. بعد ما نزلنا المي راح نبدا بالتحريك لحتى تنعم معنا العجينة. اخواني هلا بعد ما خلطت كثير منيح راح اضيف الملح الليمون اخر شيء. بحركهم. شايفين قوام العجينة كتير ناعم، ما في كتل ولا في شيء، لأنه بعد ما ضفت المي أنا حركت الماكينة على البطيء لحتى اندمجت الخليط معي كلهم. رجعت زدت سرعة الماكينة. وصفة كتير رائعة ومكوناتها كتير بسيطة ومنا يعني بتلاحظ شوفوا وصفات كتير للقطايف. هاي الوصفة إن شاء الله راح تنال إعجابكم. هلا صارت معي جاهزة، راح اشيلها احطها بوعاء ثاني وراح اغطيها خليها ترتاح لحتى ما تختمر معي العجينة كتير منيح. هلا بعد ما فضيتها راح اغطيها خليها ترتاح. شايفين بدأت الفقاقيع تطلع، علامة التخمير. طبعا هاي بعد اكثر من نص ساعة خليتها ترتاح. اللي عندي الشواية كمان سخنة وجاهزة، راح نبدأ بسكب القطايف. هاي الجريل عندي شغال، طبعا راح اشتغل فيه القطايف. واني هاي نزلنا الكمية، شايفين خليت العجينة ترتاح منيح. بس تنزلوها لما تقلبوها قلبة واحدة بس، ها ما تضلوا تحركوها العجينة. شايفين لتوصل للمرحلة هاي تكون اختمرت كثير. طبعا اكيد اللي بده يساويها بالبيت ما يكون عنده جريل، مقلاية تيفال بيمشي حالها، ما تكون تلصق يعني. ومقلاية عادية ممكن دهن الزيت خفيفة كثير. هاي شكل العجينة شايفين. هاي الاطراف تبعها بيضة، لازم تطلع بيضة ضروري كتير. اذا كانت الاطراف مش بيضة دليل انه العجينة ما تكون ظابطة معاكم. هاي كمان نفس الشيء، الاطراف تبعها بيضة من هون
تكون اخذة لون. شايفين عجينة مختمرة وطرية كتير. لما بتعملوها خلوها تبرد، بعدين بتجيب تطبخوهم على بعض لبين ما تخلصوا الكمية. سكر معاكم كمان. بالنسبة للحجم، حجم الحبة على حسب ما انتم بدكم، الحجم على حسب ما بدكم. يعني ممكن حجم صغير العصافيري تصير، يعني احجام الصغيرة او الوسط. هاي التفعة الثانية حطيتها، شايفين بس تنشف من هون لساعتها. هلا هاي خاصة، هاي صار جاهزة بشيلها، النار متوسطة. هلا هاي كمان صار جاهزة بدي اشيلها. بنزل غيرها. طبعا الحجم على حسب ما احنا بدنا. باخد اي عبوة ممكن تكون قياسها عشان تطلع القطع نفس الشيء. هدول كلهم صاروا جاهزات. هاي صارت جاهزة، شايفين هدول دليل انه استوت. ما في داعي نشوفها ورجعها مرة ثانية، ما تسوي هيك. العجينة كان سمكت معي شوي، بس ضفت لها شوية مي، ما كترت عشان ما تطلع كمان مريقة. تنتبهوا على الشغلة هاي كمان. بس يعني المقادير اللي ان شاء الله تشتغلوا عليها ان شاء الله تطلع معاكم ناجحة، حتى ولو بالمقلاية العادية. شايفين اخواني عجينة لونها ولا اروع. الاول ما نشيلهم بنخليهم يفتحوا هيك، بس بردوا شوي بنصير كل اثنين نحطهم على بعض. شايفين العجينة كتير كتير طرية، فيها فتحات تخميرات، واللون غاية بنحطهم على بعض لانه عندنا العجينة هون ما بنسويها احنا، رح نحشيها قشطة مشان تسكر معانا. سويت حبات صغار عصافيري، وهي كمان قطعة تانية. شايفين هلا هيك رح اطبقهم. بغطيهم بقطعة قماشية تكون نظيفة. رح نرجع نسويهم. انا مجهز قشطة، ممكن اللي يحب يحشيها جوز كمان يحشيها جوز، عين جمل او القرقاع. هي تقريبا نفس فكرة البغرير المغربي. هلا صارت جاهزة، خلينا نروح لطريقة الحشوة. راح اغطيها نرجع بعدين للحشوة. اخواني هلا راح نبدأ بالحشي. عندنا القشطة، انا منزل مقادير القشطة في، يعني عندي تقريبا كذا نوع قشطة مسويهم بالقناة قبل. راح احط رابط من روابط القشطة، تحضير القشطة. راح نبدأ بحشي القطايف. هلا هيك نسكرها من الجنب، بعدين نحشيها، نحط القشطة من هون. ما تكتروا بالقشطة في حال كانت قشطة كثيرة، لأنه القشطة ممكن تفتح الحبة، فننتبه على الشغلة هاي. تزيدوا عليها كمان. هلا بنطويها من الجنب، بس تسكيرها أول شوي. بحط هون قشطة بيكون أحسن. هلا راح نرجع نسكرها. شايفين بس لما نسكروها تضغطوا كتير منيح عشان لما نقليها ما تفتح معانا مرة تانية بالقلي. تسكير. نتأكد ان الحبة سكرت تماما. العجينة شايفين طرية كتير. طبعا هاي حشيت انا قبل عشان ما اخذ وقت كثير. راح نكمل حشي وراح نروح نعمل حشوة الجوز. هون للجوز تقريبا 2 كوب. جرشتهم ما خليتهم حبات كبار، يعني بس هيك. شايفين الشكل هذا تقريبا 2 كوب. حتى هدول حشوة الجوز ما بدها وزن، يعني شغلة تقديريا. نحط لها جوز تقريبا، جوز الهند تقريبا الكوب. في ناس تحط زبيب، كشمش، شغلة اختيارية. هاي السكر رشة خفيفة، ما راح احطها كلياتها. قلبهم مع بعض. الجوز اختياري، اللي يحب يحط ممكن عفوا الجوز الهند، اللي يحب يحط جوز الهند يحط. اللي ما بيحب كمان ممكن يخليها بس جوز كمان، بيصير بنفس المكونات، سكر مع شوية مية الزهر. السكر مع مية الزهر، ممكن مية ورد، شغلة اختيارية بترجع لكم. هاي ريحة الحشوة كتير طيبة.
ممكن اللي عنده قطر كمان، ممكن قطر بدل السكر كمان بيصير. هلا هيك راح تروح نحشي الجوز كمان، القرقاع او عين جمل حسب كل بلد وتسميته. ممكن حتى نحشي فستق حلبي، اي شيء ممكن تحبه. الحشوات تختلف يعني، مكسرات، ممكن كاجونات، اي شيء. للجوز كمان نفس القشطة بنسكره من الجنب، بعدين نرجع نكمل نكفي التسكيرة. اول شيء نسكر من الجنب، نخلي فتحة صغيرة، نحط لها حشوة. ما تكتروا بالحشوة. بالنسبة للقطايف ممكن بعد ما نخلص اللي يحب يشويهم بالفرن ممكن يشويه بالفرن، وممكن قلي بالزيت، شغلة اختيارية ترجع لكم. إذا دخلتوهم بالفرن تدهنوهم سمنة أو زبدة، تدخلوا على الفرن حرارته تكون تقريبا 180 ل 200 تقريبا، تاخذ لون وطالعوه. ممكن حشوة، ممكن نحشي جبنة نابلسية، نبشرها ونقطعها شرايح رفيعة كتير. إذا مستعجلين عليه تبشروها بشر بالمبشرة وتستخدموها. تحلوا الجبنة تضل تحت مية جارية، تكون مية باردة، تحلوها وممكن تحشوها جبنة كمان. شغلة ترجع لكم. الحشوات ما مثل ما ذكرت شغلة اختيارية. بعد ما خلصت غطيتها بقطعة قماش عشان تضل فيها الطراوة. شايفين العجينة طرية كتير.